الجديد هذه الدورة في السؤال ديالكم، الجديد هو اولا لنا كامل الشرف ان تحظى الدورة الثانية بالرعايه السامية لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله وايده وشافاه وعافاه. جديد هذه الدورة حضور دول افريقية لم تحضر الدورة الاولى، حضور فاعلين مؤسساتيين، حضور وزراء لاجل النقاش او تعميق النقاش حول قضايا قطاع النقل ومهن اللوجيستيك على المستوى القاري، خصوصا اننا اخذنا كشعار تعزيز الربط القاري، يعني نموذج جديد للتعاون جنوب جنوب من اجل تعزيز الربط القاري. وهذا الموضوع ديال الربط له عده ابعاد، خصوصا كاين ما هو بحري، كاين ما هو جوي، وكاين كذلك ما هو طرقي، واللي هو اللي مهم ومهم جدا يعني في تامين سلاسل الانتاج، وكذلك في تامين سلاسل التبادلات التجارية. واليوم كنعرفوا الدور اللي كيلعب المغرب من خلال تواجده في يعني الموقع الجيوستراتيجي ديال المملكة المغربيه، وان المملكة المغربية يعني بفضل السياسة الرشيدة لجلاله الملك انها يعني تعتبر يعني la référence على المستوى الافريقي، لان كل المشاريع المغربية هي يحتذى بها يعني على مستوى القارة الافريقيه. ودوره ستكون دوره من اجل تثمين كل مخرجات الدورة الاولى ومواصله العمل مع الشركاء المؤسساتيين والفاعلين المهنيين والخبراء، وكذلك مع الاتحاد الافريقي اليوم اللي حاضر بقوه، خصوصا ان هناك اجندة الاتحاد الافريقي ديال 2063 اللي اليوم لابد اننا تكون هي حاضره في اشغال هذا المنتدى. وسيكون هناك عرض لمجموعة ديال يعني ديال تكون هناك عروض عفوا لمجموعة ديال الشركات، وسيكون هناك كذلك فضاء للتبادل التجارب وخلق شراكات. اذا المجال هو مفتوح من خلال الدورة الثانية للمعرض والمنتدى والمعرض الدولي الحركية والنقل واللوجيستيك الذي سيقام كما عرفتوا بمدينة الدار البيضاء من 16 الى 18 اكتوبر بالمعرض الدولي لمدينة الدار البيضاء. اليوم كانت ندوه صحفية للاعلان يعني على النسخة الثانية من معرض ومنتدى لوجيتير اللي هو منظم تحت الرعاية ديال وزارة النقل واللوجيستيك، ولكن الحمد لله يعني عرفنا مؤخرا بانه كذلك حظى بالرعايه السامية لصاحب الجلاله في هذه النسخة الثانية ديالو. هذا المعرض هذا مهم بالنسبة لنا لانه فضاء يعني غادي يجمع جميع المتدخلين في المجال ديال النقل واللوجيستيك اللي هو يعني مهم بالنسبة للاقتصاد الوطني ديالنا وبالنسبة للتنمية الاقتصادية ديال بلادنا، ولكن مهم كذلك بالنسبة للبعد الافريقي ديالو، لانه كيندرج هذا العام تحت يعني واحد العنوان ديال الشراكة والتعاون جنوب جنوب. الاشتغال جاري مع يعني الاتحاد الافريقي لمنظمات النقل مع الوزارة من اجل ان شاء الله يعني القيام جميع الاستعدادات الضرورية باش ان شاء الله هذا المنتدى هذه النسخة الثانية تكون يعني بنفس النجاح او اكثر ديال النسخة الاولى. وشكرا.